انا كنت شاهد كيف عاقبته باذلال. اليوم بدي صورة هويته لابو اياد. ليش خير يعني؟ شو في؟ شو صاير؟ انا رح اضطر الجا لرتبة اعلى. تنصفني. معك ابو اياد المنجد. انا بعرف اني انتهيت، بس اعطيني ساعتين روح ودع اهلي. فضل شوف صوتك الساعة 7. ولادة من الخاصرة بالجزء الثالث، يومياً 7 المساء على LBCI وال LDC.